الدكتور كلاوس ريتر رئيس الهيئة الاستشارية ورئيس المعهد الأوروبي لنقل المعلومات والتكنولوجيا، السيدة كلارا بيتروي المديرة العامة للمنظمة المتوسطية للتعاون والتنمية، السيد فوزي الأطرش وكيل شؤون الطرق والنقل البري بوزارة المواصلات والنقل بليبيا، السادة والسيدات الحضور الكرام. يسعدني باسم السيد رئيس الحكومة أن أفتتح هذا المنتدى حول البنية الأساسية بشمال أفريقيا الذي ينتظم في إطار السعي لتبادل الآراء والتجارب بخصوص احتياجات بلدان المغرب العربي لبنية أساسية متطورة، وكذلك الاستئناس بتجارب البلدان الأوروبية في هذا القطاع. يمثل تطوير البنية الأساسية والتجهيزات الجماعية بمختلف جهات البلاد أحد الأهداف الاستراتيجية الكبرى للمرحلة الحالية وكذلك المراحل القادمة لتحقيق نقلة نوعية في هذا المجال ولرفع من قدرة البلاد لبناء اقتصاد وطني قوي ومتماسك قادر على الارتقاء إلى مستوى الاقتصاديات الأكثر تقدما والأشد تنافسية. نحن دائما نقول أن طريق التنمية يمر حتما عبر تنمية الطريق، لكن شعار هذا اليوم أظن أنه سيكون شعار طريق التنمية يمر عبر تنمية البنية الأساسية ككل. وبنظر لأهمية وضخامة الاستثمارات في هذا القطاع فإنه يتعين تضافر مختلف الجهود العمومية والخاصة الوطنية والأجنبية للاستجابة لمتطلبات بلدان المنطقة الغنية بثرواتها الطبيعية وبمكانة الاستثمار المتوفرة فيها سواء من خلال توفير التمويلات أو نقل التكنولوجيا. ومن خلال الاطلاع على بعض التقديرات الوثائق المصاحبة لهذه الندوة يتبين أن لبلدان شمال أفريقيا حاجة ملحة لتطوير بنيتها الأساسية بهدف تجاوز النقائص في هذا المجال من جهة، والاستجابة للطلبات الجديدة المتنامية من جهة أخرى، حيث تتسم البنية الأساسية لهذه البلدان بالضعف على المستويين النوعي والكمي مقارنة بالطبع بالبلدان الأخرى بالمنطقة. وقد قدرت حاجيات هذه البلدان بحوالي 100 مليار دولار سنويا على مدى 20 سنة القادمة. ونعتقد أن على هذه الندوة التطرق إلى أهم مجالات التدخل المتعلقة بالبنية الأساسية والطرقات، التصرف في الماء والغاز والمياه المستعملة، إنتاج ومعالجة واستعمال الطاقة والمياه، اللوجستية ونقل البضائع والأشخاص، نقل البترول والغاز عبر القنوات. السادة والسيدات الحضور الكرام، تتميز البلاد التونسية بموقع جغرافي استراتيجي هام باعتبارها بوابة المتوسط ونقطة عبور محورية نحو البلدان الأفريقية، وقد مكن هذا الموقع عبر التاريخ من ربط علاقات اقتصادية مباشرة خاصة مع بلدان الاتحاد الأوروبي والمغرب العربي وشمال أفريقيا والشرق الأوسط، وإضافة إلى العامل الجغرافي الذي يتيح نقل السلع وتزويد السوق في أجال قصيرة وبكلفة منخفضة مقارنة بعدة دول. توفر تونس عديد الامتيازات التي تشجع الاستثمار والشراكة، والتي نذكر منها على سبيل المثال عديد من الاتفاقيات لضمان الاستثمار وعدم ازدواجية الضرائب، وكذلك الاتفاقيات المتعلقة بالتحكيم الدولي وبحماية الملكية الفكرية، نظام جديد مشجع للاستثمار يبرز خاصة من خلال أحكام مجال تشريع الاستثمار التي هي حاليا قيد المراجعة في إطار مقاربة تشاركية يساهم فيها مختلف المتدخلين لتطويرها وجعلها تستجيب لخصوصيات وتحديات المرحلة الجديدة. وإن شاء الله سيد كاتب الدولة عليه بالتالي يعطينا أكثر تفاصيل حول هذا الموضوع. الهيئة المساندة ملائمة وضعتها تونس قبل النهوض بالاستثمار في مختلف القطاعات، بنية تحتية متطورة سواء على مستوى شبكة الطرقات الممتدة على كامل تراب الجمهورية تمكن من الوصول بسرعة إلى مختلف المناطق الاقتصادية بالبلاد والربط مع الدول المجاورة، أو على مستوى الموانئ الجوية والبحرية والشبكات الحديثية. شبكة اتصالات حديثة وعصرية تغطي كافة المناطق وتوفر خدمات الهاتف القائم والجوال والإنترنت والخدمات الأخرى لنقل المعطيات. موارد بشرية كفءة وذات مستويات علمية عالية، اكتسبت خبرة بالسوق الأفريقية من خلال مساهمة المؤسسات التونسية سواء كان مكاتب دراسات أو مقاولات أو مستثمرين في عدة المشاريع بالمغرب العربي وبإفريقيا. إرادة سياسية جادة وقوية لدفع الاستثمارات الخاصة سواء كانت محلية أو أجنبية
من جهة، والشراكة بين القطاعين العام والخاص من جهة أخرى. وبفضل كل هذه المزايا أصبحت تونس وجهة لاستقطاب المشاريع الكبرى والاستثمارات الأجنبية، فقد اتسمت التسع أشهر الأولى من سنة 2012 بتسجيل مؤشرات إيجابية وتحسن المجهود الاستثماري. ولقد سعت تونس في تعزيز وتطوير بنيتها الأساسية بهدف التأسيس لقاعدة اقتصادية مستقرة ومتنوعة قادرة على التكيف مع مقتضيات المنافسة العالمية، مما مكنها من توفير شبكة طرقات مركبة تمتد على حوالي 20,000 كيلومتر، شبكة من طرقات السيارة في طرق الاستقلال تمتد على طول 63 كيلومتر، إضافة إلى 155 كيلومتر بسط الإنجاز، و180 ستنطلق أشغالها خلال هذا السداسي. وهذا في إطار تنفيذ الطريق السيارة المغاربية التي من المؤمل أن تنتهي أشغالها من الحدود التونسية الليبية إلى الحدود التونسية الجزائرية في غضون سنة 2018. شبكة وطنية من السكك الحديدية تمتد على طول 2400 كيلومتر، 7 موانئ تجارية موزعة على طول الشريط الساحلي، إضافة إلى الميناء البترولي بالصخيرة، 9 مطارات موزعة على كامل التراب الوطني، مناطق صناعية مهيئة تمسح حوالي 4000 هكتار، مناطق سياحية مهيئة تمسح حوالي 8000 هكتار وقادرة على استيعاب حوالي 240,000 سرير، منشآت مائية كبرى تشمل 29 سدا كبيرة تمكن من تعبئة 2900 مليون متر مكعب من المياه السطحية. ومن المتوقع أن تشهد سنة 2013 مزيد دعم الشبكة الأساسية لطرقات السيارات وربطها بأهم المناطق الاقتصادية والعمرانية عبر وسائل ربط تسمح بتوزيع حركة المرور بين مختلف الجهات، وخاصة ربط الجهات الداخلية للبلاد بالجهات الساحلية. وفي هذا الإطار سيتم هو بصدد دراسة أشغال بناء طريق السيارة عن طريق السيارة صفاقس جابس وطريق السيارة وتساقة بوسالم هي بصدد الإنجاز، إلى جانب إنجاز الدراسات الخاصة ببناء طريق السيارة بوسالم نحو الحدود الجزائرية، وكذلك طريق السيارة الرابطة بين تونس وزغوان والقيروان والقسرين في اتجاه الحدود الجزائرية عبر مشبكة، وفي اتجاه آخر نحو سيدي بوزيد وكفصة، وهذا في إطار ربط المناطق الداخلية بالمناطق الساحلية وربط هذه الأقطاب الصناعية ببعضها. كما ستشهد سنة 2013 انطلاق أشغال تحسين البنية الأساسية للطرقات الحدودية، وذلك في إطار تدعيم الربط الطرقي بين البلدان الشقيقة لتطوير المبادلات الاقتصادية والتجارية ولتسهيل حركة المواطنين الوافدين على بلادنا سواء بالسياحة أو بالاستشفاء، وبهدف مساندة الحركة الاقتصادية المحلية وضمان مزيد تفتح المناطق الداخلية وربط بين مواقع الإنتاج ومناطق الترويج والاستهلاك. ستشهد كذلك سنة 2013 تعبيد وتدعيم أكثر من 2000 كيلومتر من المسافة الريفية إلى جانب الانطلاق في دراسة تاريخ ما ينافس 3400 كيلومتر من هذه المسافة. بالنسبة لقطاع النقل الحديدي سوف استعرض بعجالة مختلف البرامج في التدخلات فانه من المنتظر ان تشهد سنه 2013 دائما البنيه الاساسيه عبر دعم النقل الجماعي واعتماد النقل الحديدي كخيار استراتيجي لمعالجه سيوله الحركه والاكتظاظ بتركيز مشاريع الاختصار عبر الالياف البصريه بالسكه الحديديه على عديد الخطوط، الى جانب تعصير ومضاعفه الشبكه الحاليه وانجاز جزء من الشبكه الحديديه السريعه الرافات، بالاضافه الى احداث خطوط ذات سرعه عاليه الجبري لينيا جرونتيتاس بين تونس والجزائر وبين تونس وليبيا تكون مؤهله للنقل الدولي، هذا علاوه على اعاده تاهيل وتوظيف خطوط السكه الحديديه ذات المردوديه الضعيفه لتثمين الرصيد المتوفر وتطوير استعمال النقل الحديدي. في مجال النقل البحري واللوجستي فان المتوقع أن تشهد سنة 2013 تطوير الموانئ التجارية وأحكام استغلالها وإرسال شبكة وطنية مندمجة من المناطق اللوجستية عبر تكوين وتوفير الكفاءات في هذا المجال، وإرسال إطار قانوني ملائم لبعث مناطق الأنشطة اللوجستية واستغلالها، ووضع برنامج تأهيل في مجال اللوجستية وتحديد وتكوين مخزون عقاري مخصص لهذه الفضاءات إلى جانب تفعيل التنسيق في هذا المجال من خلال إحداث مرصد للوجستيات. بخصوص النقل الجوي نذكر مزيد تدعيم البنية الأساسية للمطارات من خلال تنفيذ برنامج تدريجي يشمل كافة المطارات لتدعيم مدارج وممرات الطائرات، وذلك بمطارات تونس قرطاج، جلبة جرفيس، توزة النفطة وكبسة قصر، وإنجاز محطة دولية لترابط الرحلات بمطار تونس قرطاج.
في مجال تهيئة المناطق الصناعية وتوفير فضاءات الانتصاب وتشجيع الاستثمار في الصناعات والخدمات ذات العلاقة. يبلغ عدد المناطق الصناعية التي هي بصدد الإنجاز سنة 2013 عن طريق الوكالة العقارية الصناعية حوالي 37 منطقة تمسح قرابة 900 هكتار. في مجال تأهيل البنية الأساسية بالمناطق الصناعية المتوجهة في الجهات الداخلية، فإن المتوقع أن تنطلق أشهر إعادة التهيئة بالنسبة ل 15 منطقة صناعية. أما في خصوص الطاقة فمن المنتظر أن تتوجه المجهودات الاستثمارية بالتوازي نحو إنجاز المشاريع المبرمجة التي شهدت أخيرا على غرار مشروع النجاعة الطاقية في القطاع الصناعي والنهوض بالتوليد المختلف للطاقة والعناية بمشاريع التقنين الحراري للبنايات الجديدة والتثبيت التصنيفي للتجهيزات الكهرومنزلية. وعلى مستوى الطاقات المتجددة ستتميز سنة 2013 بمزيد العناية بالطاقة الشمسية والطاقة الهوائية من خلال إنجاز المحطات الهوائية لإنتاج الكهرباء من قبل الخواص والتركيز على المحطات الشمسية. كما سيتواصل العمل لمزيد تعزيز دور القطاع الخاص في إنجاز برامج التحكم في الطاقة خاصة في قطاع الطاقات المتجددة. السادة والسيدات الحضور الكرام، إن من شأن انعقاد منتدى البنية الأساسية بشمال إفريقيا للمرة الأولى في تونس أن يشجع الشركات الأوروبية ومتعددة الجنسيات على تقديم تجاربها وخبراتها وعلى اقتراح حلول ملائمة بهدف تطوير البنية الأساسية لبلدان شمال إفريقيا في مجالات المياه والطاقة والبيئة والنقل. كما أن احتضان تونس لهذا الملتقى الدولي الهام سيمكن من مزيد تعريف المستثمرين الأجانب بفرص الاستثمار المتاحة في بلادنا وجميع بلدان المنطقة وإمكانيات الشراكة الممكن إبرامها مع المؤسسات التونسية للنفاذ للأسواق المغاربية والأفريقية. وأخيرا أريد أن أتقدم بجزيل الشكر لكل من ساهم في تنظيم هذا المنتدى، كما أتمنى لكم التوفيق في أعمالكم، آملا أن يفضي هذا الملتقى إلى تقديم توصيات وعقد خاصة علاقات تعاون من شأنها مزيد تدعيم الاستثمار بالمنطقة وتجاوز النقائص الملاحظة على مستوى البنية الأساسية بشمال إفريقيا. والسلام عليكم وشكرا.